ها voilà، هذا اللي ماني شبه عندك فيه الشوشه كي الكبش رومانيا، والله العظيم. يا شو تخيروا، هذا تاع السنة ولا تخيروا هذا كبش normal؟ ها يا درا شو خيرتو ليك؟ هذا تاع ولاد جلال، كي قال لك لي شارك معنا هذه الطنبوله، قولوا لي يعطينا commentaire ويعطيني الاسم الولاية ويقول لنا باش نعرف شكون هو اللي راهي insister معايا. قولوا لي وين هو الكبش اللي يعجبكم، تاع رومانيا ولا تاع ولاد جلال؟ تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، حتى الدقيقة التاليه. سلام شيرات، كراكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. خواتاتي، كراكم دايرين؟ لاباس غاية؟ خواتاتي خياتي، كي قال لك غادي نديرو كاطو هذا صابلي تاع العيد الكبير، حاجة اقتصادية وحاجه تاع شوية شويه، ماشي كيما العيد الصغير نديرو كاع الانواع. هذا غير شويه، كاش حد يدخل عليك، كاش واحد يجي غافرك ولا نديرو. وشكرا على المتتبعين تاوعي واللي تضامنوا معايا وكاع كي قال لك وقفوا معايا وطلبوا الدعاء لولدي، ربي يحفظكم بالوحده. ولي تانيك ديك لي امها مريضه تانيك مسكينه وقفت وربي تانيك شافيها. وكاينه وحده عندها الباك، ربي ان شاء الله ينجحها وتجيبها ان شاء الله ب mention، وعلاش لا، كن فيكن باذن الله. كي قال لك وفي هذا الدعاء، في هذا كي قال لك رانا مقبلين على عيد الكبير، انه رانا في وقت راهم واقفين في عرفه، الله يجعل يا ربي كل مغبون ربي يفرج عليه، كل ما كيتيم ربي يحن عليه، وكل مريض ربي يشافيه، وكل كي قال لك مسكين ربي يرزقه من حيث لا يحتسب. مهم بدون اطاله ندخل direct. راني باغي ندير لكم، قلت لكم صابلي، ما بغيت ندير لا ميزان لا والو، نبغي ندير لكم حاجة خفيفة وحاجه اللي سهلة على كل واحد العماوي يديرها. واحد صابلي ها voilà، قسمتها في النص، voilà درت 250، انا غير باش نوري لكم وصاي، درت 250 ها voilà غرام تاع دهان. هيا دروك غادي نديره sous moulin هاكا ندوره. المهم اجي نقلع خاتمي. ها voilà ها voilà، لخاطرش الكاطو ما يجيش معجن، بغيت هاكا نديره لكم. déjà راه دايب، شتي الحميان وكل شيء. ها voilà، ديري غادي ندير ثلاث حبات بيض. كاين اللي يدير، انا مداري خطرات نسيباري البيض ولا ندير زوج jaunes d'œufs واحد كامله، بصح باش تقطعوا كل شيء هيا نديرهم كاملين وصاي. بعد ما تغسلوه هيا ديروهم على ثلاث حبات صاي. نزيدو فنجان ها ولا سكر، كي قال لك فنجاني المفضل تاع لاتاي، خاطر 250 غرام باش تجيكم كي قال لك مقادير مضبوطة. ها voilà 250، ها voilà تاع في 250 ديروا فنجان ها voilà تاع لاتاي صاي. هاي نديرو la vanille، ديري لي la vanille هذه ما تاني درت فنجان ها ولا مايزينا باش تجيكم خفيفة وهشه شوية صاي. هاي راكم خلطوا كلشي، ديري مغرف، ندخلو كاع دوك المكونات الداخل. هاي مغرف تاع la vanille، مغرف تاع قهوة، واه تاع قهوة تاع la vanille. ها انا ما نديرش السكر glace في العجينة، ندير السكر normal. ها voilà، ها ها شو كي نديرها. والدعم من عندكم حباباتي خياتي، شتوني والله ماني ندخل، راني ما نخليكمش نهار تفوتوا بلا ما تشوفوا les vidéos تاوعي. ما بغيتش نديرها لكم في الخلاط الكهربائي في ال pétrin، قلت نديرها لكم بليديه باش تشوفوه. سبحان الله كي قال لك كل واحد الفال تاع العيد، نديروا الفال تاع العيد محتوني. ومولات القريوش ما نسيتكش، راكي في بالي صاي. هيا لا غرفيتي المفضلة، نديروا الغرفيه الاولى، نزيدوا معاها وحده خميره الخبز طلعها مثل الحلوة كي نقول. نشوفوا دروك على حساب، نديروا غرفيه ونشوفوا على حساب التروين صاي. ومولات السباغيتي راك نديره لك. انا بغيت حتى للعيد الكبير، بصح نديره لك قبل، بلا ما ننسى مولات التليتلي اللي قالت لها الفداوش. والله الا درتها لك غدوه ولا ما غادي نديرها لك ان شاء الله. نديرها لك بزوج طرق، نديرها لكم بالدهن وبالحليب. قلبك يكون ضارك، l'estomac تكون فيك، ما تنجميش تتعشي، ديري حاجة خفيفه. هاي انا الغرفيه الزاوجه ماهيش معمره بزاف. بعد ما تصيروها، انا نصيرها ونديرها في بيضة وقاضيه صالحه. نلم فيها وتلموها غير بصباحكم. ها ça y est، normalement راهي ناشفه، ما نديروهاش جارية وما نديروهاش يابسه، خاطش يابسة تجينا تانيك شوية قاصحه. واللي بغاو التنظيمات تاع العيد الكبير، تنظيمات ال ravitaillement، التنظيمات، ديروا لي في les commentaires. ça y est، ها لموها دوك غير بشويه. شوفوا، ها راني لميتها، ها يالا واصحاب الماء، ولموها غير بصباعتيكم، ما ديروش. اصحاب المشاريع، اللي تبغي دير مشروع في دارها ديرة، دير هذا الصابلي وتخدم على روحها خدمة شريفه والله العظيم. وحنا انا درت لها لكم تاع بكري، صابلي تاع كي قال لك تاع اماتنا وجدودنا اللي يديروا الصابلي بكري. شتي كانت غير تقبا هاك وهي صابلي. دروك بصح contraire، هذه العجينة نوعوها، نديروا 100 و 200 نوع بها. بصح اللي بغى باش تقطع له quantité يدير طل، اللي تبغي تخدم على روحها دير طل دهان ودير كاس زيت. داك الكاس الزيت هو اللي يزيد يقطع لها بزاف، فهمتوا؟ وكاين اللي كيما هاك تاع دروك ديريها، شحال من وحدين يقول لك ديمي ديريها تخليها واحد نص ساعة ولا ت reposer في الفريجيدير قد ما تشد روحها. يا اختي انا نديرها، انا نخدمها دروك من نروح نقطعها من نخدمها من سمحتوا، ونديرها نغطيها كيما هاك. هيا وراك نوريكم من دروك من نقطعها. ما على راني ندير الشيرات، ها ما ترقوهاش الشيرات باش ما تجيكم لا غليظة لا رقيقه، باش خاطش هادي déjà تجي حبه فوق حبه. ها شوف، هاي شوف شفتوها، عاد طلعت تزيد شوية تطلعها، هذيك هي. ça y est، غادي ندير لكم زوج انواع. ها ولا الاول ديروا moyen، هاتي تمشعل هايلا. شتوني كي راني نديرها هادي، الخاطش غادي تجي حب تجي رقيقه تاني، كتجي ما تجيش غاية. انا بغيها ملحمة اختي شوية بنت عمي. ها ما درتها لا في الاخر لا والو، لا في فريجيدير لا والو. ها درت الاولى شتي وريتكم الموديل داك ال carré، ودروك درت الموديل هذا الزاوج مدور. هاوالي ça y est، هاوالا شوفوا 250 غرام تاع دهان. شوفوا شا قطعت لي هذا غادي نطيبه، ومازال السني صغير تانيك غادي نديره كيما هاك صابلي تاع بكري. هيا نروح نوريكم من بعد ال finition تاعها كي دايرة. ها هو الكمل تاعي complet، درت لكم تاع الكباش، ها درت لكم تاع ال chocolat blanc، ها لا الشوكولا هادي، ودرت الصابلي، درت له هنا sucre glace، وهذا درت هنا. هذوك المراحل ساهلين تاع تلصقوا حبه فوق حبه، ساهلين. شوفوا كي جاو، شو كي جا روعه ما شاء الله. même ال sablé تاعهم جا شباب. ها voilà والله لا جاي يتفتت وحده. ها وحده جا وحده الكو، امنوش عقلكم والله. كي قال لك هذا ديروا في العيد حاجة simple، ما نزيدوا معاها كاش. غادي ندير لكم قريوش. وشهيتكم في الجنه. فضلا ماشي امرا، بلا ما تنسوا داك ال j'aime المليح تاعكم، الكتكوت تاعكم، abonnez. اي طلعوا لنا شوية la page، طلعوا لنا شي. صاي خواتاتي، هيا.